بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. هذا الدرس عبارة عن شرح للبروسيس سكيدجولينج. فهنعمل سيميوليت لعملية البروسيس سكيدجولينج باستخدام الجافا. نبدأ بسم الله. فنبدأ بإنشاء الكلاسز المتطلبة. فأول كلاس أحتاج اللي هو البروسيس. فبفترض إنه عندي array of process لها معلوماتها الخاصة ومجموعة algorithm. فباخذ الarray of process مرة بعطيها ال first come first serve algorithm وأشوف عملية البروسيس scheduling كيف تتم وعملية ال average waiting time كم بياخذ مني. بعد كده بسلمها ل another algorithm وخلافه زي الالجوريثم اللي بنتكلم عنها هنا، ال first come first serve، ال priority، ال round robin، shortest job first سواء primitive or non-preemptive. فنبدأ بالبروسيس. class process. فمحتاج مجموعة من البيانات للبروسيس زي مثلا ال ID، ال burst time وخلافه. فعندي ID والوقت اللي يقضيه الابلكيشن المتوقع، والarriving time متى وصل بالضبط، فممكن يكون صفر إذا كان يعني ما هو محسوب، يعني نفترض إنه ما في arriving time فبفترض كلهم وصلوا في نفس الوقت. الستارتنج تايم، الستارت الفعلي للوقت الحقيقي متى بدأ بالضبط، هل بدأ في بداية الوقت أو في بعد مثلا 5 يونت. الويتنج تايم في نفس البروسيس بالإضافة إلى البرايورتي إذا كان البروسيس له برايورتي أو لا. ID والبروسيس تايم اللي at least اللي إما هذا أو هذا فأيهما يكون. طيب هنا حنقول arriving time حيكون 0 و starting time بيساوي -1. كمان waiting time يساوي -1، priority يساوي 0، remaining بيساوي first time. هذه تقريبا البروسيس property. نعمل الستر والجتر لكل منهم. ما هي كلها نحتاجها، فقط زي مثلا محتاج اعمل set للاي فيو بس حضيفهم بعد كذا. Okay, no need for this one. This one. هنخليها بالطريقة دي. As well. set arriving time already المفروض انها جاهزة بالconstructor. get starting time دي نحتاجها. set و get time waiting time و set waiting time برضه نحتاجها. priority برضه set لها. اوكي دي تقريبا كل متطلبات البروسيس. بعمل ميثود هنا مهمتها انها تعمل لي reset للبروسيس. فعلى سبيل المثال يعني لاني بستخدم نفس الاري، ومره بستخدمها مع الفيرست كام فيرست سيرف، ومره بستخدمها مع يعني لما نخلص فيرست كام فيرست سيرف، فابغى اعيد نفس يعني استخدام نفس الاري. ايش بسوي؟ بعمل ريست للمعلومات دي زي مثلا starting time والwaiting والremaining، فما احتاج اني اعمل لها ريست. فبعمل ميثود reset public void reset. فتقريبا يكون المعلومات هذه فيها اللي هي تقريبا هذه من دون priority no priority. اوكي هذه اللي احتاج اعمل لها. فممكن نختصر الكلام ده هنا ونقول لديت خليها
باستخدام الريست. set حتى بس يعني ما أكرر الكود. هذا بشكل عام الكلاس حق بروسيس. اوكي، بعمل كلاس مشترك يعني algorithm، حخليه abstract كلاس. الكلاس المشترك ده فبنعمل protected process array of process. يحتاج البروسيس اخذها من المين، وكل مرة باخذ البروسيس للالجوريثم بعمل reset for process b and processes، نقول هنا b dot reset والثاني يبدأ بزيرو. أحتاج أعمل sort للبروسيس، فكل الجوريثم له طريقته في السورتنج. مثلا first come بيعمل sort على حسب arriving time، فهو خلي العملية دي يعني delegated أو يعني بيعملها الالجوريثم المناسب. فنقول protected abstract void، فكل واحد يعمل طريقة السورت بما يناسبه. فكل الجوريثم حيكون طريقته مختلفة عن الثاني. ميثود أخرى start لي أو يعني apply على استخدام الالجوريثم. كل بروسيس بتطبع خلينا نقول الجدول حقها اللي بيعرض لي معلومات البروسيس. abstract void print، يعني بعمل ميثود بس يعني عشان يكون حاجة مشتركة بين الجميع، اللي هي get name public string get name. النيم بيكون بنفس اسم الكلاس، يعني دي بترجع كلها تقريبا نفس الشيء. get class get name راح يجيب لي الاسم المكتوب هنا. دي بس نعدلها algorithm. هذا class algorithm as abstract. طيب نشوف الكلاسز الأخرى اللي نحتاجها. فنبدأ بال first come first serve، ونشوف احنا ننشئ في الكلاس ده نشوف ايش نحتاج نضيف معنا. first come first serve ده extend للالجوريثم، فانشئ الميثود اللي يحتاجها هنا implements. اوكي، احتاج اعمل sort، اعمل apply وprint constructor. لازم يماتش algorithm constructor. هذا كلاس algorithm نعمل نفس البروسيس بس انها sorted. استخدم set و array او sorted set من نوع process، خلينا نسميها دي sorted. طبعا في الجافا عشان تعمل sort يعني تستخدم الالجوريثم المشهورة في السورت، فتحتاج تنشئ كلاس اسمه يرث من converter. خلينا نقول arriving arrive time compare to the implements converter، وتحدد process الميثود المطلوبة compare to على سبيل المثال. فإيش بيسوي؟ هو بيقارن بروسيس ببروسيس أخرى. طبعا لو حصل تو بروسيس في نفس الوقت في عملية السورت فبيلغي واحدة منهم. يعني لما تحاول تسيرت لبروسيس فهو بيسوي مقارنة عشان يعرف وين مكانها بالضبط في الأري، فإذا حصلهم متطابقين فحيلغيهم. عشان كذا احنا الكونفرتر هنا حيكون يعني
بالطريقة التالية. خلينا نقول integer get process الأولى get arriving time ناقص process الثانية arriving time. المقارنة هنا بترجع لي integer، فصفر يعني متساويين. طيب فالدف ده اللي بترجعه، بس عندي إشكالية هنا إنه لما يكون عندي البروسيس متطابقين فهيلغي لي وحدة لما بضيفهم في الأري، أساس إني أضيفهم هنا في array هي sorted process يساوي new preset preset هذه sorted set، وأحتاج هنا أضيف له الكمبرتر new arriving time converter، بحتاجه في المجموعة دي. فهي أبغى أضيف كل البروسيس حتى لو كانوا متطابقين في arriving time، فالمفروض إنه يرتبها حسب الآي دي. أرجع مرة ثانية دي converter، فبس equal 0 فدف يساوي نفس العملية دي، بس بدل arriving time هيكون الاي دي. إذا تتطور هذا يرتبه بالاي دي، الاي دي المفروض إنه ما يتكرر. الصوت الآن جاهز، باقي بس أضيف البروسيس. فممكن أقول for process v n processes وأجي على sorted process وأضيف add v، وأضمن فيها إنها مرتبة على حسب arriving time. بيكون أول عنصر عندي في الأري عبارة عن أول واحد وصل لي. هنا الأبلاي أبغى أنفذ الآن القسم حق الفيرست كام فيرست سيرف. فأسميتها عندي لو مثلا عندي مجموعة بروسيس، فنفترض أن بدأنا ب تايم 0، بدأت البروسيس 1 وانتهت مثلا في التايم مثلا 5، يعني البروسيس 2 وتنتهي مثلا في تايم مثلا 8 and so on. فنبغى نعمل سيميليت للكلام ده باستخدام الجافا. عندي أنا كلاس بالشكل ده، أو خلينا نقول هنا عندي سيناريو صاير هنا في الجراند شارت، فنبغى نمثله باستخدام الجافا. هذا الجراند شارت جراند إيش محتاجين فيه؟ محتاج فيه مجموعة من البروبرتي. على سبيل المثال هنا أبغى أعمل array of parts، خلينا نشوف كذا. فبفترض هذا الجزء يحتوي على عدة معلومات، عنده بداية وعنده نهاية وعنده بروسيس. عنده بداية starting point ونهاية وعنده بروسيس. وبالنسبة لي البارت الثاني هذا بارت 1 وده بارت 2 عنده بداية، هذه برضه بداية بالنسبة لبارت 1 بارت 2، وهذه نهاية بالنسبة له، ودي بروسيس. فيحتاج تقريبا 3 أشياء. محتاج إني أنشئ لها كلاس عشان أقدر أستخدمها على شكل array. أقول بارت في البارت، وعندي private integer start بس أو private integer end، لها بداية ولها نهاية. بس هذا كل اللي موجود في class part. constructor أحتاج فقط البداية والبروسيس، وكذلك الجيتر اللي البروسيس والستارت، بينما هنا نحتاج الست للإند. بدل ما set end هنقول مثلا أبغى أقول إن البروسيس دي is complete، يعني complete هي نفس عملية set للإند. عبارة عن نرجع هنا، يكون عندي هنا
private array list of parts. أحتاج كذلك الوقت الحالي، فأبدأ بزيرو، بعدين حسب نهاية البروسيس بيكون التايم ده بيتقدم ويتأخر. private نحتاج waiting time، شوف كام total waiting time، شوف هل نحتاجه ده أو لا. total grant shard constructor without anything، بيكون فيه البارتس عبارة عن new playlist، ايش كان تايم بيبدأ بزيرو. ايش ميثود ثانية نحتاجها في الجراند شارت اللي هي ميثود scheduling، public void schedule، فده بيضيف بروسيس عندي في الجراند شارت عبارة عن بروسيس and last يساوي parts size، فباخذ ترتيب آخر واحد فيهم. اوكي، إذا كان last أكبر أو يساوي الزيرو، وكذلك البارت of I اللي هو last get process لا يساوي البروسيس الحالي. ايش معنى الكلام ده؟ ده يعني اني اقفل البروسيس السابقة زي ما صاير معي هنا، فلما مجرد ما تبدأ معايا البروسيس 2 فاحتاج اني اعمل complete لديت، البارت ده معناته انه complete، فايش بسوي؟ بعمل set للاند حقت البارت 1، فاول ما تجيني بروسيس جديدة في السكيدولينج فاعمل close او complete للبروسيس اللي قبلها. هذه بعمل بالضبط هنا، فهنقول هنا parts of get last complete واضيف التايم الحالي. ده يعني في طبعا في اول حاله ده الكلام غير متحقق لانه اللاست بتكون -1 لانه السايز عندي بيكون 0 nothing، فده بيكون في السكند iteration لما او المنادى المره الثانيه للسكيدول. متى اضيف بروسيس جديده؟ لو كان اللاست equal -1 او ان البارت last get process لا يساوي البروسيس الجديدة. يعني في كلا الحالتين، إذا كان ما عندي أي بروسيس أو إنه جاتني بروسيس غير الموجودة عندي في آخر شيء في الجراند شارت، فبناديها بنشئ واحدة، بضيف بارت جديد أو بنشئ بارت جديد، بقول parts add new part، وحيكون عندي هنا البروسيس بالإضافة إلى التايم الحالي. غير كذا else إيش حنعمل؟ البروسيس اللي موجودة عندي حاليا غالبا هي اللي عندي as last one. parts of get last بقول complete time played one، فإذا ناديت السكيدول لنفس البروسيس أكثر مرة فبزود الوقت بواحد. تمام، في جميع الأحوال يعني بزود الكومبليت لها بواحد، وهنا التايم في جميع الأحوال بزود بواحد. كل مرة بنادي سكيدول التايم يزيد واحد، وعلى حسب إما إني أضيف شيء جديد بارت جديد أو إني بروح أعمل أبديت على الإند تايم للبارت الحالي. الإند تايم بزود يعني بالتايم الحالي بضيف عليه وهكذا.
فهذا بفترض انه الالجوريثم بينادي السكيدولر كل مره، يعني كل ما تتغير التايم بينادي يقول سكيدول نفس البروسيس وخلافه. بالنسبه للباس تايم هنا بضيف الوقت المتبقي من البروسيس، نقول تايم بلس ايكوال اللينث اللي يضاف لي بنقص منه 1. كذلك البارس البروسيس اللي موجود عندي في آخر بارت بخلي الكومبليت لها بالكرنت تايم. كومبليت تايم. كذلك نحتاج ميثود أخرى لمعرفة هل تم معالجة هذه البروسيس أو إن هذه البروسيس موجودة من ضمن البارتس اللي موجودة عندي في الجراند شارت أو لا. بسميها is process started public boolean is process started. الفكرة اللي فيها إني ببحث في البارتس اللي عندي if part get process equal process return true. إذا عمل لوب على الجميع وما حصل البروسيس فيعني البروسيس غير موجودة من ضمن الجراند شارت. في ميثود اسمها calculate public void calculate waiting time. total waiting time يساوي 0 for part. فباخذ البارتس each part وبعمل لوب عليهم parts. نشوف هنا أبغى أعرف البروسيس اللي موجودة عندي. البروسيس دي ما أبغى تكرار فيها لأنه ممكن يكون البارت عندي في أكثر من بروسيس. ممكن البروسيس 1 بدأت وصار لها interrupt ودخلت عليها أو يعني انتهى الكوانتم تبعها ودخلت عليها بروسيس 2، وممكن هنا رجع مرة ثانية لبروسيس 1. فممكن يكون عندي في الجراند شارت أكثر من بروسيس أو البارت أكثر من بارت لنفس البروسيس. مثلا بدأت 8 وانتهت مثلا 10 مثلا. زي الراوند روبن يمكن يصير عندي حاجة زي كذا. فأبغى بس يونيك بروسيسز من دون تكرار، فحنشأ ست أخرى هنا private sorted set. خليها sort بالاي دي processes. هذه المرة استخدم الاي دي، خلينا نرتبهم حسب الاي دي. نفس الكلاس ده بسوي بس بيكونوا كوبي مرتبين بالاي دي. ID comparator compare by نرجع يصير تاني في هذا كذا ID comparator. الجراند شارت processes أنا بس أضيفهم في الكونستراكتور هنا. processes تساوي new set of new ID comparator. في اللوب دي أقول البروسيس ديت add part get process. كده بضمن فقط يعني حيكون عندي unique process مرتبين حسب الاي دي. فبروح ابحث عن البارت اللي موجود عندي، عن البروسيس داخل البارتس،
ونحسب الويتنج تايم لكل بروسيس. ده أول بارت ببحث، أو يعني أول بروسيس ببحث عنها. فالبريفيوس بارت لها، يعني البريفيوس بارت غير ما في بريفيوس بارت، هيكون null. تمام. وهنا begin time، شوف متى احتاجه. waiting time يساوي 0، ونبحث داخل البارتس. if part get process equal process اللي هنا في اللوب الأساسية، أسأل إذا كان البريفيوس يساوي null، فمعناته إنه إحنا في بداية، يا إما إنه أنا في بروسيس 2 ما في previous لها، يعني as process 2، أو إني مثلا في process 1 ما لها previous process، يعني أو part يعني له يعني ل process 1. بالنسبة لده عند ال previous هيكون من ده ال previous تبعه البارت تقريبا ده ما عنده، فهيكون ده previous له null، ده ال previous له null، وهكذا. فأقول previous هيكون نفس البروسيس اللي أنا الحين فيها، أو نفس البارت اللي أنا موجود فيه، فده بجهزه للنكست يعني. اوكي. البيجن هيعتبر البارت get starting time، بدأ في الوقت هذا حسب ما عملت سكيدولينج صارت له، وبعد كده بروح أعمل تحديث على البروسيس اللي موجود عندي. ممكن نحلها بطريقتين، يعني part get process set starting time بيساوي البيجن. اوكي. طبعا كذا الويتنج تايم هيساوي البارت get process get starting time ناقص part get process get arriving time. بما أنه البروسيس الحالية هي نفسها البروسيس اللي عندي، فممكن نختصر الكلام هذا، بدل ما أقول part أقول process. اوكي نفس الشيء هنا، بس مجرد اختصار الكود. فالويتنج تايم هذا بالنسبة لي initial time، فممكن الرايتنج تايم يكون نفس الستارتنج تايم، حيكون 0، أما لو كانوا مختلفين حيكون يعني حاجة أكبر من 0. اوكي. هذه الحالة الأولى إنه ما في أحد قبله، سواء مثلا البارت الأول أو البارت الثاني، ما في أحد، ما في previous بارت. طيب الحالة الثانية إنه يكون زي مثلا زي ده، هذا عنده في أحد قبله. تمام. الحالة الثانية فإيش هعمل فيها؟ بقول waiting time بيساوي، أو بضيف عليه الويتنج تايم للبارت ده بار get started time، بنقص منها البريفيوس. previous أكيد هنا previous، البريفيوس أكيد عنده هيكون get إيش end. أنا ما سوينا end، هنعملها في البارت get started، باقي هنا نقول end. okay. get end، فيحسب وقت الانتظار اللي صار معه. هذا وقت الانتظار اللي هو 8 ناقص 5، ده الستارتنج للبارت الثاني ناقص الاند حق اللي قبله.
كذا حسبت الويتنج تايم فقط من هنا إلى هنا، يعني تقريبا الفترة الزمنية دي. هنا حسبنا الويتنج تايم للبروسيس أو للبارت، فأحتاج إني أعدل البريفيوس اللي حيكون هو الحالي عشان أروح للنكست iteration حيسوي البارت. هنا بعد ما بحثت في كل بروسيس أو إذا جمعت الويتنج تايم للبروسيس اللي موجودة عندي ديت في الاتريشن ده، فبحسب أو بحدث الويتنج تايم لبروسيس set waiting time بيساوي الويتنج تايم، يليها التوتال بضيف عليه الويتنج تايم، يعني بجمع هنا فيها الويتنج تايم. ميزة الجراند شارت إني أقدر أستخدمه لجميع السكيدجولينج algorithms، فيمثل فيه بداية البروسيس ونهايتها، فبس تحتاج أبني ميثود للطباعة بحيث أمثل الصورة هذه اللي عندي، بمثل الصورة اللي موجودة عندي هنا. طبعا بالكوماند لاين يعني بقول مثلا عندي بي بروسيس 1 بروسيس 2 بروسيس 1 مرة أخرى بروسيس n، فدي بدأت من 0 وانتهت في مثلا 5، وديت بدأت at 8 وهذه بدأت at 10 وخلافه. لكل البارت اللي عندي بارت حط مع البروسيس اللي موجودة فيها، فممكن بس نعمل لها فورماتين كده سبيس واضيف البارت get process get id، فيكتب بي والاي دي حق البروسيس. هذا السطر الأول نقفله بالطريقة دي. بعد كده هنقول i equal 0، فهنا برسم خط الأعداد ده 0 5 8 for part، مرة نفس الشيء نفس اللوب اللي موجود في العالم، بدل ما أطبع البروسيس بطبع الوقت اللي هي ال starting time. minus 3d space زي ما عملنا فوق part get starting time. في حالة من الأحوال إنه لو وصلت إلى آخر حاجة عندي فبطبع مين؟ آخر عنصر عندي في الأري if I equal parts size ناقص 1، فأنا في آخر عنصر تقريبا أو نفس المثال ده، بدل ستار بحط مع ال n، بس باقي أقول ال I بس. تمام. وبنهاية اللوب دي أقول أو سطر فاضي كده حتبقى لي جراند شارت تقريبا. هذا عندي الجورثم، هنقول جراند شارت نيو جراند شارت تايم يبدأ ب0 توتال ويتنج تايم يساوي 0 افريج يساوي 0. اعمل سورت. ايش بتسوي السورت هنا؟ تاخذ كل البروسيس وترتبهم. حنجي هنا for process في مجموعة الsorted process grant chart schedule للبروسيس الحالية. ده الفيرست كم فيرست سيرف مرتبين حسب الاررايفنج تايم. فعمل schedule. ايش يسوي schedule؟ هيروح ينشئ بارت جديد أول مرة ويضيف التايم إلى 0 ويزود التايم عنده ب1 وينتظر another process جديدة. طبعا في ال first come first serve فبينتظر إلى نهاية
البروسيس تايم، يعني قد ما تاخذ البروسيس بياخذ الوقت هذا كله. اقول جراند ستارت بس تايم بروسيس، اعطيه البروسيس تايم، فكذا بخلص عليه كل الوقت اللي يحتاجه. طبعا كذا خلص الجزء فيرست كم فيرست سيرف، ما عاد احتاج شيء ثاني. اقول بس الجراند شارت احسب لي الويتنج تايم واطبع لي جراند شارت برنت، والافرج ويتنج تايم حيكون اخذها من الجراند شارت get total waiting time على عدد البروسيسز. اوكي ده ايش المشكلة اللي فيه؟ ده انتجر، خليه دبل، خليه دبل بس عشان عملية التحويل، عشان لو ما خليته دبل الفواصل اللي ما حاشوفها. waiting time بس نعدل بس التسمية، خليها زي كذا. اوكي بتعدل في كل الاثنين. طيب هذا الويتنج تايم، وكذا خلصنا جزئية الالجوريثم. باقي بس عملية الطباعة convenient print. يعني في عملية الطباعة إذا كانت ال sorted process equal null فنفذ apply. خلينا نقول يعني نفترض أن اليوزر ما عمل apply، فممكن ننادي print بدون ما يعمل apply، نخليه يعمل apply. نسوي سطر فاضي كذا out. طيب فنبغى نسوي header للبروسيس بحيث المعلومات حقت البروسيس نفسها. إيش موجود عندي في البروسيس؟ عندي المعلومات دي نبغى نطبعها، الاي دي يعني اسم البروسيس، بروسيس 1 بروسيس 2 وخلافه، والبروسيس تايم، الرايفنج تايم، والستارت الفعلي، والويتنج. فدي المعلومات نطبعها public static void ونخليها string. اوكي البروسيس تايم، الرايفنج، ستارتنج، والويتنج. فهذه المعلومات اللي نبغاها as a header عندي يكون. طيب فاقول هنا process get header، اروح لكل بروسيس sorted process. كذا حيطبع لي الريفرنس في الميموري، فما ابغى يطبع لي الريفرنس اللي في الميموري، ابغى يعمل التو سترينج. خلينا نعمل التو سترينج للبروسيس تو سترينج. نشوف ايش بيسوي، تقريبا حاجه زي كذا، بس نبغى نكتب بصيغه مختلفه. فحيكتب لي بي ويرسل معها الاي دي، يترك سبيسز، يكتب لي بعد كذا البرست تايم، يترك سبيسز، وهكذا، والويتنج تايم اي دي برست والرايف والستارت والويتنج. هذه المعلومات اللي احتاجها. الأخير هنا SF هنا هخليه اوتوماتيك يكتب لي اسم الكلاس اللي أنا موجود فيه، average waiting time اللي هو عبارة عن كذا get name average waiting time new process، بعدين نقول for process. okay. process of 0 so new process. دي بيطلب مني أضيف له الاي دي، خلينا نقول هذا 1، والبرست تايم خلينا نقول 5، والarriving time 0. 1 2 3
2 3 4. خلينا نقول هذه 3 أو خلينا نكتب بطريقة ثانية. value واحدة ثانية خلينا نقول 10 2 3 2 0 1 2 5. كيف استخدم البروس الالجوريثم؟ نقول first come first serve يساوي new first come first serve واعطيه process اللي عندي. فاقدر اقول مباشرة هنا print result هتعمل apply زي ما شفنا سابقا. ان شاء الله. طيب ممتاز. فبدأت process 1 process 2 بدأت في 10 و3 وهكذا. بس في هنا لو بس نشوف الكود ايش الاشكالية اللي فيه عشان بس اعمل الفورماتنج هنا بشكل صحيح. spaces زي spaces اللي عندي هنا بي. اوكي. فالبروسيس 1 بدأت 0 2 10 12 and 15 and so on. فإجمالي الويتنج تايم الافرج لها 7 وربع. طيب نرجع مرة ثانية للالجوريثمز الأخرى. say على سبيل المثال shortest job first ديت اللي هي non-preemptive برضها extend لalgorithm يعني elements ليهم كلهم، وكذلك الكونستراكتور default constructor array of list process list new array list خلينا نقول as list للبروسيس اللي هي على شكل array. فهو بيمشي بنظام اللي وصل أول وكان أقل فهو النكست هياخد الأقل. نشوف grand chart تسوي new grand chart التايم نحتاجه، نعم نحتاجه، هيساوي 0 total waiting time average time هيساوي 0 process بيساوي next process. فدي بخليه يعمل سيرش على اللي أصل، فلسه دي ما انشأتها بنشأها داخل الكلاس نفسه. اوكي. فدي بتاخد create method تاخذ array of list والتايم. نرجع لها بعد شوي. ف اوكي grand chart schedule البروسيس، وهنا grand chart pass time process dot الوقت المتبقي لها list remove. خلاص اللي عملنا لها scheduling المفروض انها خلصت وحذفها من القائمة اللي عندي. time plus plus time plus plus يبغى نعدلها دي المفروض يكون time plus equal process first time. ده المفروض يكون بالطريقة دي.
لما نخلص grant chart calculate waiting time grant chart print average waiting time هيساوي grant chart get total على process length. باقي نشوف النكست ايش هنعمل فيه. هاخذ اول عنصر في الليسته get 0 ونعمل سيرش مين هو اصغر shortest time هو اقل يعني في الوقت المسموح فيه يعني بيكون اقل من ال current time والwriting time حقه يكون قبل التايم الحالي لأنه ممكن يكون بعضها لسه ما بدأت فبشوف اللي المفروض بدأت 0 أو خلينا نبدأ بواحد لأن الصفر موجودة قبل I this أقل من list dot get file size if list get I get writing time أقل من time أقل أو يساوي فدي معناته إنه البروسيس المفروض إنها بدأت أو إنه هذا الآن وقتها and list get I first time حقها أو first time أقل من البروسيس time اللي حددتها. هذه ناحية. طيب خلينا نحطهم في سطرين كذا عشان نشوفهم كذا قدام بعض. اوكي هذا القوس الأول أو الاحتمال الأول. الاحتمال الثاني إنه يكون عندي هنا خلينا نكتبها في عدة أسطر كذا list get I arriving time يساوي time أقل أو يساوي time and process get arriving time is أكبر من time. هذه كل الاحتمالات اللي ممكن تصير معي. البروسيس هدف من الكونديشن ده كل الهدف إنه أوجد البروسيس اللي أقل burst time والوقت الرايتنج تايم حقه يكون إما مضى أو حاليا. get I return process. هذا next process دي بيجيب لي next shortest job. كذا خلاص خلصنا الجزئية دي. بالنسبة لي البرنت no need for this method. البرنت تقريبا نفس البرنت حقت ده بس مع بعض التعديلات. احنا ما نستخدم sorted process نستخدم التايم هنا. فإذا كان التايم بيساوي 0 فأنت لسه ما بدأنا ما عملنا apply فلما نعمل apply التايم حيكون أكبر من 0 والباقي تقريبا نفسه ما في أي اختلاف. اللهم إنه هنا هياخذ البروسيسز اللي موجودة عندي والaverage waiting time and everything is same. للمين نفس العملية بدل first كم هنقول shortest job سميناها is shortest job first. بنفس المدخلات خلينا نشوف ايش الريزلت اللي عندي. خلينا بس نرسمها كذا نشوف.
ده المعلومات حقت البروسيس. فهنا 0، فأول بروسيس عندي arrive 0، ما في غير بروسيس 1، فبروسيس 1 حتاخذ الوقت هذا كله 10. ماشي. بعد كده كل البروسيس كلهم وصلوا، فنشوف مين أقلهم. فعندي بروسيس 2، هذه بروسيس 2 أقلهم لأنه بالترتيب، يعني إذا كانت يعني متساويين فباخذ حسب ال arriving time. نشوف إذا كان الاثنين متساويين فباخذ حسب ال arriving time. فيكون عندي هنا process 2 زائد 2 12. اوكي. بعد كده process 4 إنها أقل من 3، process 4 دي تاخذ 2 تقريبا 14. بعد كده process 3 وتخلص ديت 14 زائد 3 17. process 1 انتظرت 0، process 2 انتظرت 9، process 4 انتظرت 14 ناقص 5، عفوا 12 ناقص 5 اللي هي 7 تقريبا. بالنسبة لبروسس 3 جات في 2 يعني 12 يونت. اجمع ذولي، فهل هذا الكلام صحيح؟ starting time 10 14 أو 10 12، هذه 12 14 سليم. الويتنج تايم 9 لبروسس 2، بروسس 4 اوكي 4 سليم. اوكي كود صحيح. فقلت من شرط الجوب خلصنا منه. فلو تلاحظ ايش اللي عملنا هنا ما عاد نحتاجها. وضعنا كل البروسيس في array حسب وصولهم. ما حيفرق ترتيبهم هنا لاني حاعمل لوب عليهم جميعا. عشان الجراند شارت كل مرة ببحث عن next process. حنرجع شوي. next process بتجيب لي البروسيس الأقل وفي الوقت اللي مناسب إنها تدخل فيه. يعني هنشوف عملت سكيدول للبروسيس، يليها أخذت الوقت كله حقها، وبعد كده أحذفها من القائمة وأزود الوقت اللي احتجته في لمعالجة هذه البروسيس، وهكذا. نشوف النكست بروسيس إيش بتسوي. تاخذ أول بروسيس في الليستة وتبحث عن أقل واحدة منها، يعني أي بروسيس بدأت قبلهم أو أي بروسيس أقل منها processing time، وكمان يكون الوسط في نفس الوقت يكون الوقت يكون أقل من الوقت اللي مفترض إنها تبدأ فيه. أوكي. دي باختصار شرطة Job First. دي non-preemptive لأنه لما تجيني بروسيس ما بوقف. نشوف البريمتيف. هذه non-preemptive. هنشوف البريمتيف حيكون نفس الكلاس. هذا اسمه. طبعا حيصير عندي بعض التعديلات هنا. دي حيكون شرطة Job First حارس، بدل من الالجوريثم حاخذ من، يعني حنعيدنا يعني تقريبا نفس الشيء. sort no need. هل احتجنا السورت هنا؟ ما احتجنا السورت. في الابلاي حيكون في بعض التعديلات هنا.
grant اوكي كل شيء تمام. طيب بالنسبة لللوب الكلام في النكست، هنعدل بعض النكست هنا في schedule أما schedule process أحتاج هنا ال remaining time process remaining time minus أي ما نحتاج ال past time ديت. أوكي if remaining اللي هي للبروسيس remaining equal 0 هنحذفها من القائمة. هنا ما الزيادة هيكون بواحد، كل مرة بزود البروسيس مرة واحدة فأعمل تشيك هل في بروسيس جديد عندي ولا لا. إذا في برجع البروسيس، ترجع البروسيس في الأري والباقي يكون نفس الشيء. البرنت ما فيها أي تعديل، ممكن تكون نفسها بس أروح أعدل على نفس الميثود هذه خليها protected عشان ما أكرر الكود. خليها protected ديت if remaining time remaining هنا في shortship non-preemptive فيكون ثابت تقريبا من دون ما حيتغير. ده ما احتاج أعيد صياغته، حيبقى زي ما هو. البرنت نفس الشيء، اللي يحتاج أغيره بس هنا اللي هي get name بعملها override بدل ما هو ياخذ اسم الكلاس بس يعني بعمل نفس اسم الكلاس بس بسبيس في البرنت هناك حل المشكلة. نروح للمين خلاص جاهزة دي. primitive p and test. هتلاحظ الويتنج تايم هنا أفضل من، أو الأفريج ويتنج تايم أفضل من اللي قبل. فبدأت بروسيس 1 في 0 نشوف هنا 0 وانتهت لما جت بروسيس 2 لأنها أقل منها. بعدين جت بروسيس 3 بعد كده بروسيس 4 لأن ما زالت بروسيس 1 هي الأكبر باقي منها 9. بعد كده بروسيس 1 رجعت 8. 8 ناقص 1 الويتنج تايم 7. بس أوكي. نروح اللي هي بروسيس من باقي عندنا القسم آخر اللي هو راوند روبن. راوند روبن حعمل اكستند ل first come first serve. هو تقريبا نفس ال first come first serve اللهم انه primitive. لما يجيني بروسيس باخذ الكوانتم تايم وبروح للنكست وبمشي على ترتيب الكيو اللي عندي. اوكي almost the same، اللهم انه حيختلف عندي هنا الكونستراكتور حق الراوند روبن انه بيسأل عن مين؟ عن الكوانتم. فخليني اضيف الكوانتم هنا private integer كوانتم نفسه بياخده كوانتم list كوانتم زي كوانتم. السورت هياخد نفس السورت حق الفيرست كام فيرست سيرف. هيختلف عندي الابلاي هيكون بالشكل التالي grant chart new grant chart
array list of process list. فهنا هيكون عندي على شكل كيو زي ما سوينا في الشورت في جوب فيرست. كل مرة بعمل يعني next اللي بعدها، تكون بالطريقة دي. طيب time هنا time equal 0. هل نحتاج نشوف total 0 average 0. أعمل لي sort. الآن sort نحتاجها list بيساوي new array list، فأحفظ اللي موجودين عندي في sorted process. دول حيكون مرتبين حسب وصول كل process. index ده أستخدمه في التحرك ما بين أو في الليست نفسها. لما ألاقي البروسيس remaining time حقها 0 فخلاص أخرجها أو أحذفها من الليست اللي عندي. فحنعمل loop while list size أكبر من 0 process يساوي process list. خذ أول عنصر فيها أو يعني الاندكس الحالي. الاندكس الحالي أول حاجة حيكون 0 grant chart schedule للبروسيس. فبحسب هنا الوقت اللي انقضى منها. انتجر processed time. خلينا نقول ماس الأصل ل إما البروسيس دوت remaining time أو الكوانتم، أيهما أصل فهو اللي انقضى. grant chart pass time process time. فبحرك الجرانت شارت يا إما بالكوانتم أو بالريمينينج process time. الآن نشوف process remaining أنقص منه البروسيس time. إذا كان البروسيس time remaining is equal 0 فمعناته البروسيس خلاص نشيلها من الليست remove index if list size أكبر من 0 في الحالة يكون index يساوي index. طبعا هنا تلاحظ ان الاندكس ما زودته بس هزوده في اخر شيء. اوكي طيب لو كان ال remaining time is not 0 else زود لي الاندكس index plus 1 list size. طبعا هذه أول مرة ما حيتنفذ لكن هذا اللي أول مرة حيزيد بواحد. وطبعا ده ليش؟ لأني لما أحذف ممكن يكون اندكس مثلا ب3 وهو آخر عنصر عندي في المصفوفة، فأنتقل أنا لأول واحد عندي في الليستة. عشان كذا عملت اندكس يساوي اندكس percentage. فزي ما تقول بعمل circular queue والباقي حيكون نفس اللي عاملينه في سبقها grant chart calculate grant chart print average waiting time يساوي grant chart waiting time على process length. ما في شيء ثاني بس كذا راوند روبن ان شاء الله. اجي بس للمين هنا راوند روبن هياخذ الكوانتم. خلينا نقول مثلا 2 راوند روبن الوقت اللي يحتاجه 3.75. هذا نفس المثال اللي اخذته في الكويز. نفس المثال اللي اخذته في الكويز. لاحظ هنا بروسيس 1 طولها 10 اخذت 2 كوانتم وصار المجال للبروسيس اللي بعدها البروسيس 2. اخذت البروسيس 2 هي 2 فاخذت 2 يونتس. جات البروسيس 3 اخذت 2 يونتس وبقي لها 1 دي خلاص اتشالت من القائمة. لو تلاحظ ما عاد في بروسيس 2 البروسيس 3 باقي لها 1. نشوف الآن
جات بروسيس 4 هنا في الكيو، فبتاخذ 2 كوانتم وخلصت. نرجع بروسيس 1 أخذت 2 كوانتم أو 2 يونتس. بعدين بروسيس 3 أخذت 1 لو تلاحظ هنا. بعد كذا كملت بروسيس 1 البقية. ده الراوند رابع. اللي عملناه فقط اللهم في جزئية، نروح في جزئية الراوند روبن، في جزئية الأبلاي فقط اللي عدلنا، والكونستراكتور بياخذ الكوانتم. زي ما تلاحظ هنا الجراند شارت ثابت للجميع، بيعطي بنفس الأداء، يعني ما في فرق بينهم. اوكي، ننتقل الآن إلى آخر واحد اللي هو البرايورتي algorithm. implements. هل نحتاج؟ طيب بس أحتاج هنا الجراند شارت، هنا بستخدمه جنرال، أحتاجه في مكان آخر. private. السورت هرتب على حسب البريورتي، زي ما عملنا هنا بالاي دي، فأعمل واحد ثاني بالبريورتي. بس ده priority بيحسب على حسب البريورتي. طيب إذا اتفقت البريورتي هنا عندي، إيش هنعمل؟ arriving time إذا برضو كمان آخذ بالاي دي. فهنا بقول هنا البريورتي اللي الرقم الأعلى البريورتي حقه أعلى هو أعلى بريورتي، لما يكون واحد حيكون أقل بريورتي. فهنا بس نقلبهم اثنين. رقم 3 أعلى أولوية من رقم 1. if sort process equal null sorted بيساوي new reset new priority else ايش حنسوي؟ sort اعملها كبير. طبعا لما بنادي السورت هنا الهدف انه بضيف في السورتد بروسيس فقط البروسيس اللي الوقت حقها حان، اللي يعني الرايت حقها تايم اقل من او يساوي الكرنت تايم. فبنعمل لوب هنا على البروسيس processes if process arriving time أقل أو يساوي time، كذلك and not grant chart is البروسيس started إذا ما بدأت البروسيس. الآن نضيف لي إياها في المجموعة. okay. فاللي بضيفهم هنا فقط اللي هم ما بدأوا. كيف أعرف اللي بدأوا؟ إذا كانوا موجودين في grant chart. نروح لأبلاي، باقي عندي أبلاي وبرنت. هذه الأبلاي grant chart بيساوي new grant chart. هنا برسل البروسيسز اللي موجودة عندي، أحتاج أساعد في الجراند شارت كونستراكتور. أضيف كونستراكتور جديد
جراند شارت وياخذ process tree processes parts هيكون new array list زي موجود عندي في الأعلى. this dot processes يساوي processes أو عفوا new 3 set حسب ال ID new ID converter time بتساوي أول process عندي 0 get arrive time for processes if time أقل من time يساوي. المقصد من هذه الجملة إنه لو عندي بروسيس أول بروسيس موجود عندي وسط مثلا في وقت غير الصفر فبخلي التايم يبدأ عندي من الوقت حق أقل من البروسيس وحيكون عندي البروسيس أري فاضية زي ما احنا عاملين هنا عندي بروسيس نفس الشيء. نرجع لل apply حقة priority time بيساوي 0 عن total time بيساوي 0 average time يساوي 0 كذلك. أعمل لي sort grant chart schedule ل sorted process. خذ أول واحدة في الليستة grant chart pass time هنا ما هو preemptive ال priority فبتفضل البروسيس تتنفذ إلى ما تخلص. sorted process first get first time التايم حيساوي عندي هنا grant chart get time sort كل مرة بعمل sort. شرط اللوب هنا أن يكون sorted process size أكبر من 0 كده خاص priority calculate grant print average يساوي grant chart total على البروسيس. الprint almost نفس البقية ناخذ ديت ونعدل عليها. بالنسبة للهيدر هنا أبى أضيف priority out /t priority اوكي. وكل مرة بضيف باخذ البروسيس بضيف مع يمين priority process out process get priority. كده خلاص نروح للمين ما بتاخد priority. اوكي ممكن ادي الكونستراكتور حق ديت خليه ياخذ priority معه. خليه ياخذ البرايورتي مرة واحدة. هذا 2 ده 1 وده 3 فآخر واحد
هو أعلى priority خلينا نقول. الآن جاهز. استعملت عليه، خلينا نشوف ايش المشكلة. ده حيكون البروسيس بدل ديت run. يب، هذا البروسيس وده البريورتي وده الجراند شارت. فعمل الأولى، فوجد إنه لما نخلص الأولى الوقت كلهم موجودين البروسيس، فأعلى أولوية اللي هي V4 بعدين 2 بعدين 3 2 و 3 2 أعلى أولوية و 3 أقل. هذا بالنسبة لي priority. فاللي عدلناه هنا السورت اختلف طريقتها إلى حد ما، والأبلاي هنا اختلفت بعض الشيء. كل مرة بعمل سورت حسب priority فقط كذا. هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.